MC النار، فرعون، رسل الثانية. كذبة بيه عايشون من الطفولة، منها خاف، قالوا والله نار جنة وبحياته ما ينشاف. كل ما اكبر قمت وعوتال بالتالي اكتشفته، ما تصدقني لو اقول لك الله بعيني هذا شفته بجنبه دور ابيع، وحتى مرة شفته يمي، شفته بعينه كل هالعوز، اقصد شفته بعيون امي. كيف يشوه عنا صورة من الزرع بي خوفه، وكيف تقول ما ينشاف وانا بصحت ابوي اشوفه. ويا كل بلبل اشوفه، ويا كل لحن اهواه، شفته ويا عبد الحليم من سمع صيح الله. انت يا الخالق لفرح حتى افرح واندعي لك، وانت يا الخالق لدمع بحرقي ابكي واشتكي لك. شفتك عشق من عشقته صعب ما يتم تقديسه، شفتك دمعة برحمة تنزل من خد مريم على عيسى. صرت احسك مو اشوفك امل ينزرع ويبذر، وشفتك بعشق ميتم على وعاشق هل الزهرة. الله بكل براء اشوفه، ويا كل طفل القاه، ويا كل ركعة صلاة لو مؤذن صاح الله. تعال شكل فرحة عن طالب الشهادة، وشفتك بشجاعة جندي قدم للعالم شهادة. بشوق عندي طاف لحزين اروح ازوره، وانا المرة شفته باية تحكي برحمة عن سطوره. علمتونا نخاف اكثر ما قلت الرحمة اكبر، اسف وبخجل اقول جيل نصب الله يكفر. كرهونا باسم ابوه، بعدونا عنا رتوة، سيرة الله لا ما تخلى عن ذكر نار وجدوى. صرنا ارهاب واحنا صبوة، العمامة صارت زينة، وصخهم اصبح يظهر اوضح من وضوح سنينة. بارضنا الشيخ يحار والشريف دفنورتينا، هذا كله حقد يشتر. اللي تسأل وين الله، انا اقول لك الله وين، اقرب النظر بالعين، اكبر من ذكر بالدين. يا ما حاولت ان اوصله وقالوا دينك الوسيله، صوم وصلي علموني الدمع بخوفه ظل اسيله. لكن شي يفيد الصيام وانا العاصب كلمة اهلي، واخذ غيبه لو انافق من بعدها اروح اصلي. حجة حكمه تطغي رحمه، افعل كل عمل خطيئه، اقتل كل نفس بريئه، ثم بكل سهوله اصلي وامحي افعالي المسيئه. قل لي شو تفيد الصلاه وانت بالحقد سباق، لو صديقك من تعزمه تاكل كم نفر نفاق. لو صلاتك وصيام دين اله تحكي عنه، كان بكل بساطة تشوف داعش كلها تفوت الجنة. الله دوم حسن ظنه، قلب الطيب تقرب له، الله يريد تحبه اكثر مو عذابه تخافه منه. ذيك اللحظة تشوفه مثلي بحبك تسعى حد رضاته، تحبه اكثر من تخافه لو تطامع بجناته. كذبة بيه عايشون من الطفولة، منها خاف، قالوا والله نار جنة وبحياته ما ينشاف. كل ما اكبر قمت وعوتال بالتالي اكتشفته، ما تصدقني لو اقول لك الله بعيني هذا شفته بجنبه دور ابيع، وحتى مرة شفته يمي، شفته بعينه كل هالعوز، اقصد شفته بعيون امي. كيف يشوه عنا صورة من الزرع بي خوفه، وكيف تقول ما ينشاف.